السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا حلو جدا وان شاء الله تستفادوا منه كتير قوي. لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو بتاعنا اضغطوا لنا لايكات كتير وشجعونا ننزل لكم دايما كل جديد. مبدئيا النهارده مش عارفه اقول لكم ايه، بس لازم نتكلم عن الموضوع ده النهارده. هتقولي ده انت اللي فتحت علينا فتحه. يعني كنت بكلم دكتور بيطري، كنت بنزله فراخ بياضه من دي، بيقول لي والله يا مدام هي ما كان حد يعرفها، ما كانش حد يعرف الفراخ دي الا لما انت نزلتي فيديوهات عنهم. حرفيا كده الفراخ دي ما كانتش معروفه. طيب الفراخ دي البياضه او الفراخ البياضه، انا بجالكم في الضلمه مش عارفه امسك لكم واحده اهي. الفراخ دي البياضه، الفراخ البياضه دي، الفراخ البياضه اللي عندي دي اللي انا فتحت عليها فتحه زي ما بيقولوا لي كده، انت السبب في غلاهم. هقول لكم حاجه، ارتفاع جنوني للفراخ البياضه دي. النهارده اللي بيكلمني بيقول لي انا عايز فرخه او عايز فرختين او عايز 10 او عايز فراخ بياضه، بقول له ما تاخدش، ما تشتريش، ما تشتريش. ليه؟ عشان الغلا والفاحش اللي احنا فيه. طيب الناس دلوقتي هتقول لي ما هو غلا العلف رفع جدا والكتكوت رفع جدا والاجور غليت والتحصينات والامصالات غليت، كل الحاجات دي غليت، فطبيعي ان كل حاجه تغلى. الفرخه بقالها شهرين او 3 شهور او 4 شهور، لا 3 شهور عشان ما نبقاش غلطانين، 3 شهور الفراخ مش موجوده، واللي عنده شويه كأن عنده ذهب وقافل عليه. طيب ليه؟ ما كانت الفراخ على فكره كان الكتكوت سعره مرتاح شويه وكان العلف ما رفعش. كان طن العلف البياض بيعمل سعر ما بين 17 ل 18,000. دلوقتي بقول لكم للاسف الشديد طن العلف البياض سعره وصل ل 25,000 او داخل على 25,000 في بعض المصانع. طيب السبب ايه بقى؟ جشع وطمع، مفيش بعد كده. المربي اللي كان بيبيع بسعر كويس، لا السمسار بياخد 25 و30 جنيه في الفرخه، قال لا وانا ذنبي ايه؟ طب ما انا ارفع بقى انا كمان سعر. بدات المربي اللي هو بيطلع او بيتاجر في الفراخ دي يرفع السعر، والسمسار طبعا برضو انا ماليش علاقه بيه يرفع ما يرفعش، انا ماليش علاقه، انا باخد 20 25 جنيه في الفرخه هاخدهم برضو. ده يرفع وده يرفع ويعملوا مزاد على دماغ الغلبان المربي. طيب الفراخ البياضه مشروع فاشل؟ لا مش مشروع فاشل، وعمره ما كان مشروع فاشل، لكن انتوا هتفشلوه. يعني هم حرفيا كده هيخلوه مشروع فاشل. النهارده عشان اطلع طبق بيض لازم اطلعه ب 140 جنيه من على ارضه، لازم يطلع من ارض المزرعه ب 140 جنيه. ايه السبب؟ عشان يلم تكلفته، عشان غلا العلف اللي احنا فيه. والفرخه النهارده اللي موصلينها ل 240 و 250 جنيه. الفرخه النهارده عمر 100 يوم، بعض الناس موصلينها ل 250 جنيه. ده افتراء رسمي، ده افتراء رسمي كده، يعني ظلم. لما اجيب فرخه ب 250 جنيه وهصرف عليها علف كمان ممكن من 50 ل 80 جنيه علف عشان تبيض، فتقف عليا فرخه للبيض ب 350 جنيه. انتوا نايمين ولا ايه؟ ما تفوقوا بقى شويه. هو احنا بنقطع في بعض ولا بناكل في بعض ولا في ايه؟ طيب هتقول لي بلاش الاهالي هم اللي متكترين وهم اللي بيطلبوا وهم اللي بياخدوا فرافعين سعر الفرخه. عايزه اقول لكم السنه اللي فاتت الفرخه دي انا كنت بجيبها ب 60 و65، ويوم ما رفعت قوي كانت ب 80 عمر يوم. مش معقول مش في سنه هتزيد لي 3 اضعاف. ده حرام، ده افتراء والله، ده افتراء، ده افتراء. ما كانش العلف غلي، العلف غلي الايام دي لسه من اسبوع لسه او 10 ايام، فما كانش العلف غلي قبل كده، ما كانش العلف رفع قبل كده، وكانوا بينتهزوا فرصه ويرفعوا اسعار الفراخ دي للسما. فده افتراء وظلم، ده ظلم. انتوا كده بتعجزوا المربي تقولوا ما تربيش. طيب ايه المفروض يحصل دلوقتي؟ المفروض ان احنا ما نشتريهاش. وانا بقول لكم، انا اللي دايما بقول لكم اشتروا واعملوا مشروع، ما تشتروش الفراخ البياضه، بلاها من الفراخ البياضه. بدل ما اروح اشتري فرخه ب 350 جنيه، لا هرجع لاصلي واربي بلدي تاني، هربي بلدي واطلع بيت بلدي. على الاقل خالص الفرخه يوم ما تتكلف معايا مش هتزيد عن 140 جنيه 150 جنيه الفرخه البلدي. لا هشتغل في البلدي مش هشتغل في البياض. يا ريت الحاجه اللي ترفع سعرها يبقى بلاش منها يا جماعه، ما نديش فرصه ان هم يلعبوا بينا الكوره. لكن انتوا الاقي ناس بتتكلم 250 مش مهم، هاخد 250 هاخد 250. ما انت المشكله ان انت هتاخد ب 250 ومش هتقف على كده، مش هيبقى في حد على كده، انت هتاخد على 250
وللاسف الشديد هترفع اكتر من كده. ليه؟ ما هو لاقيه اللي بياخدها، لاقيه اللي بياخدها على 250 ما ترفعش ليه؟ هترفع اكتر من كده. فانت اللي بتديهم الفرصه يعملوا اكتر من كده. يبقى الافضل والاحسن تعالوا يا جماعه شوفوا بيض الفراخ البلدي. لا انا ارجع اربي فراخ بلدي تاني ومش هجيب فرخه ب 300 جنيه. حرام عليا لما اروح اجيب فرخه ب 300 جنيه. ادي بيض الفراخ البلدي. قصروا معانا في ايه؟ ما قصروش. احنا اسفين يا فراخ يا بلدي. اهو هربي فراخ بلدي تاني. ايه المشكله؟ هربي فراخ بلدي. والله كل البيض ده فراخ بلدي، ما في الا دي بس اهي. كل البيض ده بلدي اهو، غير اللي انا واخده الصبح ما فيش غير دي بس. هات جردل يا ابني لم فيه. هات جردل ناشف من بره حط فيه البيض ده والبيض التاني. هات جردل من بره ناشف حط فيه اهو بيض الفراخ البلدي. قصر معانا في ايه البلدي؟ مش هنربي فراخ بياضه تاني. كلوها الفراخ البياضه. لما يبقى عنده شويه فراخ بياضه ومكلفه عليه 130 140 الفرخ. طب نقول 150 الفرخ. طيب ربى فراخ بياضه واقفه عليه 150 جنيه الفرخه وراح ابيعها ب 250 جنيه. ده انت مفتري، ده انت مجرم رسمي كده يعني، ما فيهاش كلام. لا مش عايزين. هنربي الفراخ البلدي. مالها؟ ماله الفيوم؟ ماله الفيوم البيور؟ ماله الفيوم البيور؟ جميل. ماله؟ ما قصرش معانا في حاجه. ماله الفراخ البلدي المشعر؟ حلوه وزي الفل وجميله اهي وانتاجها حلو قوي. هنربي فراخ بلدي. مش عايزين فراخ بياضه تاني. متنرفزه وزعلانه جدا لاني بحس ان هم بيكسروا مقاديف الناس عشان ما تشتغلش. متأثرة جدا عشان بحس ان هم بيعجزوا الناس عشان ما تشتغلش. والله العظيم بيعجزوا الناس عشان ما تشتغلش. اللي عنده شوية فراخ عمر 60 يوم خد يا محمد هات الجردل ده امسحه بره وهاته. امسحه بره باي حاجة وحط فيه شوية رمل كده وهاته. طيب بيعجزوا الناس عشان ما تشتغلش. الاقي واحد عارض لك شوية فراخ يقول الفرخة عندي ب 300 جنيه عشان مبشره بالبيض. وانا مش هفرح لما اخد فرخه مبشره بالبيض على فكره. اكبر غلط اعمله ان انا اشتري فرخه مبشره بالبيض. وانا قلت في فيديوهات قبل كده لو انتوا فاكرين يعني. انا طبعا مطلعه الفراخ بره كلها. انا الفراخ بتاعتي ما شاء الله الحمد لله عندي عدد كويس يكفيني يخليني ما اشتريش. وان فكرت اشتري هشتري كتكوت وهربيه باذن الله. وده اللي هيحصل. هشتري كتكوت وهربيه وهاخد 10 جنيه. هاخد 10 جنيه تعبي في الفرخه وهبيع بسعر التكلفه بتاعتي. مش هزود غير 10 جنيه. ايه رايكم بقى؟ والله اللي هعمل كده. هشتري كتكوت، هنزل كتكوت بياض وهربيه عندي وهطلع الفرخه بسعر التكلفه. هزود عليها 10 جنيه بس. مش هعمل اكتر من كده. ايه رايكم بقى؟ وهبيع. اللي عايز 10 هديله واللي عايز 5 هديله واللي عايز 15 هديله. مش هشرط عليه اقول له اقل من كذا مش هنوصل لك، اقل من كذا مش هتاخد، اقل من كذا مش هتدخل المزرعه. لا ده افتراء رسمي يعني. ده ظلم رسمي وافتراء رسمي. فحرام. اتقوا الله اتقوا الله. حبيت النهارده اعمل الفيديو ده عشان اقول لكم بلاش منها الفراخ البياضه وما نشتريهاش. بلاش، ملهاش لازمه. بعتذر وبتاسف على نرفزتي في الفيديو او ان انا اتعصبت في الفيديو او صوتي عالي شويه فبعتذر. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لايك وشير وسبسكرايب للقناه واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.